ليلى اشقبض مجنونة. ها شباب، اليوم نطلع حاضرين، توكلوا بالله، الطرق تندلونها. احلى شله واحلى لمه واحلى mood. خايف احسد روحي يا خي عونها. لحظه، لا، هذا الدرب وي ذكريات، يعني من دون الطرق، من دونها كون ذيك الشجرة تنقص وتموت، وكون هاي المصطبه يشيلون. خايف يسألوني عنه فلان وين، ما عدت تسأل دفن بعيونها. شلون ما حد منتبه؟ عرفوني زين، الفرقة شم الناس يجتمعون. تكفى تكفى ذاك الجسر لا تعبر عنه، هنا حلفنا العشرة بد مرفونة. وقال له همي يمر وقت تنساني بيه، قلت له منك ناس شنو وما نسيتك، لا وحق ذيك السنين. الدنيا ذا انساك اغير كونها، لازم نبدل الاماكن، بس محال اشم عطرك وين ما يخلون، ولازم اغتال الزمن والغي الفصول، ابها وتشرينها وكانون.